السلام عليكم البنات، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نحضر معكم un gratin. في هذا الغراتان نحتاجو الفخوضه نتاع الدجاج، انا عندي 4، 3 د البصلات كبار مقطعين طوال، التوابل سكنجبير، خرقوم، فلفل الكحل والملح. هنايا في la cocotte درت هذوك الفخوضه نتاع الدجاج مع 2 معالق كبار د الزيت، خليتهم يتقلاو من جهتين. زدت درت معاهم داك البصله، خليوها شوية تقلى كي تهود. نزيدو نرميو عليها داك التوابل اللي ذكرتهم معاكم والملح. هنايا راني نمرق عليها، ما نديرش بزاف د الماء، الماء درتو غالي. ها هو ده هنايا كانت طابت، ها هي دي داك المريقه جات هكا داك البصله، وها هو ده الدجاج فتتو. وهنايا نحتاجو البطاطا مقطعه دواور صغار وقليتها في ال plat. نسدفو داك البطاطا، نزيد فوق داك الدجاج اللي فتتو، نزيدو عليها داك la sauce نتاع البصله. وعاود زيدت فوقها البطاطا، غطيتها كامل بالبطاطا كما راه واضح وباين. هنايا جبت 2 بيضات مع شوية تاع la crème liquide، واللي ما عندوش la crème liquide يعمل البيض، سمحوا لي، يعمل الحليب مع البيض. هنايا حطيت داك البيض، زدت فوقها ال fromage râpé ودخلتها لل four طابت. هنايا راني نوريها لكم، vraiment جاي شهي وجا بنين، وما عليا ما نقول لكم غير بالسلامة في فيديو اخر ان شاء الله.